السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناه طبخ ليلى. كيف غادي تشوفوا معايا اليوم غادي نقدم لكم وصفه جديده بزاف ومنعشه كتكون من 3 ديال الطبقات ومقادير ديالها بساط. كيف غادي تشوفوا معايا ونخليكم تشوفوا المقادير. غادي نحتاجوا ان شاء الله في هذه الوصفه 3 ديال الخوخات، كذلك عندي نصف لتر ديال الحليب، وعندي 3 المعالق كبار ديال النشا، ساشيه ديال الفلون بنكهه الفاني، وعندي السكر على حسب الذوق. انا هنا درت 4 المعالق كبار ديال السكر. دابا ندوزو لطريقه التحضير. غادي نقشر الخوخ ديالي وغادي نقطعو طريفات صغار. كيف كتشوفوا راه الطريقه ديالو سهله في التقشير. غادي نحيدو طريفات صغار، غادي نطحنوهم من بعد، يعني ما يحتاجش اننا نرقوهم اكثر. غادي نضيف عليهم السكر. انا درت 4 المعالق كبار ديال السكر او على حسب الذوق، كل واحد والذوق ديالو. ودابا كندوزو كنضيفوا نصف لتر ديال الحليب بارد. غادي نطحن كل شيء مزيان بالخلاط الكهربائي، ممكن تطحنوه بالخلاط الكهربائي ديال العصير. صافي دابا كيف ما كتشوفوا معايا ولا الخوخ منسجم مع الحليب. كنضيف فاني او فلون بنكهه الفاني، وغادي نضيف كذلك 3 المعالق كبار ديال النشا. ثلاثة المعالق باش تعرفوا بالضبط، باش يلا يجينا يعني يجينا هاد العقده هادي تجي خاطره. كنكثروا شويه، يعني 3 المعالق يكونوا عامرين شويه. دابا من بعد ما خلطتهم بالخلاط الكهربائي مره اخرى غادي نخويهم في هذا الاناء ودرتهم تيطيبوا فوق البوطه. النار تكون متوسطه، يعني ما مهيله ما مجهده، وكنخليو حتى كيعاد لينا الخليط. كناخذوا مول باي شكل متوفر عندكم. انا درتو هنا دائري. غادي نخوي فيه الطبقه الاولى اللي كانت عباره عن بالفواكه ديال الخوخ او فاكهه الخوخ. دابا ندوزو للطريقه الثانيه اللي غادي تكون فيها 3 المعالق كبار ديال النشا، فلون بنكهه الفريز، عندي كذلك 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده او على حسب الذوق، عندي نصف لتر ديال الحليب، وتقريبا 250 غرام ديال الفريز او الفراوله. غادي نحيد ليهم الراس ديالهم وغادي نقطعهم، ومن بعد غادي نضيف ليهم السكر. كيف كتشوفوا ضفت تقريبا 4 المعالق كبار ديال السكر او على حسب الذوق. كنضيفوا نصف لتر ديال الحليب بارد، وكنخلط كل شيء مزيان بالخلاط الكهربائي حتى كينسجموا مع بعضياتهم. غادي نضيف فلون بنكهه الفريز، وغادي نضيف 3 المعالق كبار ديال النشا. كيف سبق لي ذكرت المعالق يكونوا عامرين شويه، وغادي نطحن كل شيء مزيان بالخلاط الكهربائي. عاودت خويتو في اناء ودرتو فوق البوطه. غادي نخليه حتى كيعاد لينا الخليط باش نديرو كوصفه ثانيه. كيف كتشوفوا معايا الخليط تيكون عاقد، وحتى المذاق كيجي صراحه كتجي لذيذه بزاف، وتصلح في رمضان علاش لا باش نديروها كوجبه منعشه، او ممكن تسحروا بها حتى هي تكون مفيده حيت فيها الفواكه. دابا ندوزو للطبقه الثالثه والاخيره اللي غادي نحتاجو فيها 3 المعالق كبار ديال النشا، وفلون بنكهه البنان، عندي نصف لتر ديال الحليب، سكر على حسب الذوق 4 المعالق كبار تقريبا بالنسبه ليا، و3 الحبات ديال الموز او البنان يكونوا صغار، الا كانوا كبار كديروا غير جوج. غادي نقطع البنان حتى هو، كنقطعهم طريفات صغار. غادي نضيف ليهم السكر من بعد ما كملت 3 ديال البنانات، وكنضيف كذلك نصف لتر ديال الحليب. حليب دائما بارد.
كنخلط بنفس العمليه العصير ديالنا، كنضيف ليه فلون بنكهه البنان. يعني كل فاكهه كنضيف ليها الفلون اللي كيوالمها. اما بالنسبه للخوخ بما انه ما متوفرش فلون ديال الخوخ درت فاني وجا لذيذ بزاف صراحه. غير جربوا هذه الوصفه راها منعشه في هذا الجو السخون هذا. كنضيف 3 المعالق كبار ديال النشا وغادي نخلط كلشي مزيان ونعاود نضيفو في اناء ونديرو فوق البوطه حتى كيعاد لينا الخليط. مره كنخلط باش كاع ما يلصق لينا الخليط ديالنا في التحت ديال الكاسرونه او الكميله. كيف كتشوفوا معايا الخليط ديالي عاد من بعد ما خرجت الطبقه الاولى والثانيه من الثلاجه في المجمد كنلقاها ما بقاش كتلصق في الايد، يعني بردات وجمدات. كنخوي فوقها الطبقه الثالثه وكذلك الطبقه الاولى كندخلها للمجمد على من نوجد الطبقه الثانيه. صافي دابا غادي ندخلها للمجمد ونخليها حتى كتبرد مزيان. ممكن نديروها غير في الثلاجه لتحت حتى كتبرد مزيان عاد باش كنوجدوها. دابا كيف كتشوفوا معايا كندوز موس في الجناب من بعد ما بردات مزيان وشدات راسها. غادي نحيدها من المول ديالها بشويه ونحاول نقاد الجناب ديالها بشي موس. صافي كيف كتشوفوا معايا انا غادي ناخذ موس وغادي نقطعها مثلثات ونزينها بالفواكه كيف شفتوا معايا. وبصحه والراحه.